مساء الفل عليكم، يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده مع بعض تورتايه بحشوات مختلفه شويه، وهنعملها مع بعض من اول الكيك لحد كل حاجه فيها وبصوره غير قابله للاكل. قبل ما نبدا بالفيديو ما تنسوش تحطوا لايك عشان الفيديو يترفع واكبر عدد ممكن يشوفه، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك عشان يوصل له كل جديد بنزله. انا هنا هبدا اضيف 4 بيضات، بستعمل بيض احمر بيبقى بدرجه حراره المطبخ. لازم اي حاجه بتشتغلوا بيها تبقى بدرجه حراره المطبخ. هحط عليه فانيليا واحط عليه نص كوبايه من السكر. المقدار اللي انا بشتغل بيه ده مقدار مظبوط. ما تزودوش ولا تنقصوا حاجه، وامشوا على الخطوات بالظبط، الكيك معاكم هيطلع زي الفل. هنضربه كويس جدا بقى لحد ما السكر يدوب والبيض لونه يفتح كده. هبدا اضيف معلقه كبيره من محسن كيك جيل، بستخدم ماركه بونو المتحده. هضربهم برضو كويس جدا، وهنخل بقى هنا كوبايه ونص من الدقيق، وهحط عليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر. ولازم تنخلوا برضو اي مكون بتحطوه في الكيك. تمام، بعد ما هنخلهم هقلبهم كويس بالمعلقه. كل ده والخليط بتاعي بيتضرب. اول ما الاقيه عمل فوم وعيلي شويه معايا كده، هبدا اضيف له نص كوبايه من الميه. تمام. نضرب كل حاجه لوحدها، لان في ناس كتير بتشتكي ان ليه الحاجه ما بتطلعش عاليه زي اللي احنا بنشوفها في الفيديو مثلا، عشان انتوا بتحطوا كل مكونات على بعض. لازم نضرب كل حاجه لوحدها. والدقيق زي ما انتوا شايفين كده بحط معلقه معلقه، يعني مش بحط الدقيق كله مره واحده، لا، معلقه اول ما بتختفي بحط غيرها. انا هنا بس مسرعه الفيديو واسيبه يتضرب شويه حلوين كده. ده بقى القوام بتاعه، شايفين تقيل وحلو وعمال العجين ازاي. هنجيب بقى صينيه. الصينيه اللي انا اشتغلت بيها دي كانت مقاس 22. هبطنها بورقه زبده، والصينيه طبعا لازم تكون عاليه. لو ما عندكيش صواني عاليه هتعملي ايه؟ هتبطنيها من بورق الزبده من القاعده والحواف كمان. تمام. بصوا بقى قوام الخليط هوريهولكوا دلوقتي. لازم يبقى السمك ده يبقى تقيل ماسك نفسه، ما بيقعش، يبقى عامل منقار زي اللي وريتهولكوا في اول الفيديو. من السلك بتاع المضرب نازل منقار. تمام. هبدا اضيفه، وطبعا ببقى مسخنه الفرن بتاعي على درجه حراره 180 قبليها ب5 دقايق كده. لازم يسخن، وادخلها في فرن سخن عشان ما تهبطش معايا. بعد ما احطها هخبطها خبطتين كده على الرخامه، عشان اي فقاقيع هوا دخل لها تطلع منها، ويبقى الكيك بتاعي طالع حلو ما فيهوش اي فقاقيع هوا. تمام. الفرن بتاعك على حسب، يعني انا في فرني قعدت معايا مثلا نص ساعه و5 دقايق. ممكن ناس تقعد معاها اكتر، ممكن ناس تقعد معاها اقل. اهم حاجه ان انت ما تفتحيش الفرن عليها قبل نص ساعه عشان ما تهبطش منك. واما بطلعها مش بشتغل فيها في يوميها، يعني لا، ببيتها. فهي كده دي تاني يوم بقى، يعني انا عملتها بالليل واستحيت الصبح اشتغلت فيها. هبدا بس بقشر كده اي لون غامق في الكيك. تمام. آه وهبدا ان انا اقطع الكيك بتاعي. بصوا بقى، في ناس بتحب الكيك رفيع والكريمه بتبقى باينه، وفي ناس بتحب لا، الكيك يبقى اكتر من الكريمه، فعلى اساسه بنقطع الكيك. فانا هنا مثلا اللي عايزاه دي عايزه الكريمه بتاعتها اكتر، فهقطع الكيك. هعمل المنشار بتاعي ما بين التسعة والقاعده. لكن لو هي حابه الكيك يبقى طعمه باين اكتر من الكريمه، بعمل المنشار على درجه 9. تمام. انا قطعتها هنا 4 طبقات، بس انا هشتغل ب3 طبقات بس. انا الارتفاع بتاع الكيك بتاعي بيبقى 3. في ناس بتحبه اكتر، فبزود برضو. بس كل ما هتزودي في الطبقات كل ما سعر الكيك بتاعك والتورته هيزيد. اخر طبقه دي بقى هاخد منها اقطع، وممكن اعمل ميني تورت، ممكن اعمل كيك بوبس. فانا قطعتهم هنا عشان اطلع منهم ميني تورت. تمام، يعني مش برمي اي حاجه. اي بواقي مش بتترمي، ممكن تعملي بيها كيك بوبس لو هي متفتته. لو هي طالعه لك قطع كده نعمل منها ميني تورت. لو قطع مثلا صغيره نعمل منها كبوت. اهم حاجه ما ترميش اي حاجه. انا كانت اللي عايزاها حشو لوتس، وانتوا عارفين ان انا بشتغل باللوتس الاصلي. اللوتس دي ب110، حجمها 400 جرام، يعني اقل من نص كيلو، 100 جرام. طبعا في جرادل كبيره وفي ماركات تانية كتير طعمها عمره ما هيبقى زي اللوتس الاصلي. فانا مادام اشتغلت في حاجه يبقى اشتغل بالحاجه الاصليه عشان تدي تست طعم حلو. خدت بقى معلقتين صغيرين كده مليانين من اللوتس، وهبدا ان انا يا اما اسيحهم على حمام بخار، يا اما ادخلهم الميكرويف بس 30 ثانيه يسيحوا. بعد ما يسيحوا ما يبقوش سخنين، يبقوا عاديين عشان ما يسيحوليش الكريمه بتاعتي. هبدا اضيفهم على الكريمه. هسيب لكم لينك الكريمه في صندوق الوصف، وانا عملت معاكم اصلا الفيديو اللي فات.
فهسيب لكم برده اللينك في صندوق الوصف للي ما شافش. هنا خدت شويه كريمه، حطيت عليها اللوتس بعد ما سيحته في الميكرويف ويبقى بارد زي ما قلت لكم، وهقلبه كويس. طعمها بيبقى روعه، الحشوه بتاعه اللوتس روعه بجد، جربوها بس باللوتس الاصلي زي ما بقول لكم. والنص التاني هنحشيه بلو بيري. تمام كده بقى. خدت كده حطيت بقى على البورد بتاعتي، البورد بتاعتي لازم تبقى اكبر من مقاس الصينيه بدرجتين. حطيت كده زي ما انتم شايفين، وهقسمها بقى نصين، نص هحشي لوتس والنص التاني بكريمه البيضه العاديه خالص هنحط لها بلو بيري. البلو بيري هوريكم دلوقتي. انا بستخدم بلو بيري قطع ماركه كانت رونيز، وبعدين غيرتها بس بماركه تانية اعلى منها كمان، بس مش عارفه بصراحه، مش فاكره اسمها ايه، لان انا بجيبها سايبه من محلات مستلزمات الحلواني. وبحط كمان عليها صوص اللي هو بتاع بلو بيري، بيديها طعم حلو قوي ومزازه كمان، بيبقى طعمه تحفه. فانا حطيت كده اهو زي ما انتم شايفين، وهحط الصوص هوريكم دلوقتي اسمه شكل العلبه اللي انا بجيبها. بتقعد معايا كتير جدا، لان مش معظم الناس مش بتحب البلو بيري يعني، مش بيطلب كتير. اسمه فوكس، حلو قوي. وكمان حتى وانتوا بتاكلوه بتحسوا في طعمه فيه توت فعلا. فهحط حبه صغيرين، وهبدا بقى ان انا افرد الطبقه بتاعتي كده. وانا هنا غلطت، هي كانت عايزاها حشو مكسرات، فانا دايما بعمل اول ديسك مكسرات وتاني ديسك حشوات، فهي هنا اتلخبطت. بس ما فيش اي مشكله، شلتها عادي بالسباتيولا، ركنتها على جنب هتشوفوا دلوقتي. وحطيت الطبقه الاولانيه، وهبدا ان انا اضيف عليها المكسرات، وارجع دي فوقها تاني، هتشوفوه دلوقتي. طبعا وانتوا بتشتغلوا بيبقى فيه مليون الف حاجه، فممكن انت تتلخبطي، وارد جدا. اهو بصوا، هشيلها دلوقتي وهقوم حاطه مكانها الديسك الاولاني، وهحشيه واحطه بندق. انا بجيب بندق محمص من عند اي مقله بتعامل معاها. المقله دي بتبقى حاجتها طازه، وانا عارفه ان هو طازه، مش بيجيب اي حاجه ويبيتها يعني مزرنخه، ما اكيد بتبات عنده بس مش بتبقى مزرنخه او بقالها كتير، او يجيب المكسرات البايظه يحمصها خالص. فبجيبه مثلا اقل حاجه مثلا ب15 جنيه، انا بجيب ب50 جنيه واخليه عندي، كل ما حد يعني يطلب حاجه ببندق او كده بستخدمه، فبتقعد عندك كتير يعني، مش مكلفة خالص. فلو حد طلب منكم دخلوها في الحشوات، بيبقى طعمها تحفة بصراحة. وانا بغرقها كده يعني، بمليها بحيث ان اي قطعة تيجي في بقك يعني تحسي بطعم المكسرات. ولازم لازم لازم نحط فوقها طبقة كريمة خفيفة كده، عشان الديسكين يلزقوا في بعض. لو حطيتي مكسرات وجيتي حطيتي الديسك التاني فوقها وانتي بتقطعي، الديسكات هتفصل عن بعض. فلازم نحط كريمة فوق المكسرات بتاعتنا عشان تمسك في بعض. ولو هنحط فاكهة برضو نحط كريمة فوقها عشان تمسك في بعض الطبقات يعني. تمام. هنحط بقى كده تاني ديسك. تمام. وبعدين هرجع بقى ايه الديسك اللي احنا ايه عملناه وشلناه اهو، هرجعه تاني، واخلي بالي احط نص اللوتس على نص اللوتس والتاني مكانه بس. واحط اخر طبقه، وهبدا بقى ان انا اجلسها. طبعا انتوا عارفين ان انا بحب ابيت الكيك بتاعي، فانا هنا اشتغلت فيه مثلا وهسلمه تاني يوم، مش هسلمه في يوميها. طب الفكره في ايه؟ كل ما الطبقات بتقعد مع بعض اكتر بتمسك في بعض، الطبقات بتبقى عامله شكل كده متماسك جوه بعض، الكيك بيشرب من طعم الكريمه، فطعمها بيبقى حلو. عما تعملوها طازه، جربوا كده حتى لو في البيت عندكم، اعملوا حاجه طازه وكلوها في يوميها وبيتوها لتاني يوم، وشوفوا فرق الطعم هيبقى عامل ازاي. انا هنا بجلس بكريم شانتيه ساده خالص، اللي هو بقى مني، مش ضايفاله اي حاجه. حطيت بس جنب الكريمه اللي هي بتاعت التوت بكريمه عاديه، واللوتس من تحت جلسته من الجناب بلوتس، اللي هي الكريمه اللي اتبقت في اللوتس. الصوره بقى ودي معلش، الصوره دي انا عملتها معاكم قبل كده كتير، دي صوره غير قابله للاكل، طبعتها عند مطبعه عنده طباعه الوان، مش مطبعه مكتبه، عندها طباعه الوان، فطبعتها عنده ب5 جنيه، مش غاليه خالص. وقصيتها ودهنتها من تحت جناش، وحطيتها على الكريمه، ولازم تدهن جناش لانها برضو صورة، فممكن تبوش من الكريمة، مش عشان عجينة سكر مش هندهنها، لا بدهنها. بس للأسف اليوم ده العميلة كانت مستعجلة جدا، والصورة باظت مني، ونزلت ألف على حد فتح عشان اطبعها لها تاني، فما لحقتش خالص اصور وانا بحط الصورة ولا وانا بفنش التورتة. بس كل اللي انا عملته بس زيادة عن ده، ان انا لفيتها بورق فاكيوم من الجناب، وحطيت الصورة دهنتها بجناش زي ما قلت لكم، وحطيت حواليها روزيتات مربى حليب ماركة كواليتي. كده الفيديو خلص، يا رب اكون قدرت افيدكم والتورته تكون عجبتكم.